السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جبت لكم اليوم la soupe تاع البسباس ولا حساء البسباس اللي راح يكون بزاف بنين، واللي عندها ولادها كيما انا ما ياكلوليش البسباس، كيما نديره لهم ما ياكلوش، اما لا درته لهم une soupe. الا راكي جديدة معايا في القناة ديري لي abonner، وإلا عجبك الفيديو ديري لي j'aime. هنايا واش عندنا؟ عندنا زوج حبات زروديه، حبه بطاطا كبيرة وحبه بصل وحبه بسباس هكذا، وفصه تاع الثوم. وهنا كنت نسيت باش نوري لكم حبه courgette. هنا يحكمنا la cocotte تاعنا ولا طنجره تاعك كيما تحبي. وهنايا بعد ما نقيت الخضرة تاعي وشللتها كامل، نحطوها كامل هنايا في la cocotte هكذا، نقطعوها كامل des tranches. هنايا قلت لكم la soupe هذه بزاف بنينه، ولادكم مش رايحين كامل يحسوا بلي راهم ياكلوا في البسباس هكذا. كيما قلت لكم زدت هذيك الحبة تاع ال courgette، درنا les épices، فلفل الكحل، اسكنجبير، راس الحانوت، وملعقه كبيرة تاع زبدة، وزوج ملاعق كبار تاع الزيت هكذا، وزيدوا الملح. هنا الملح ما نكتروش parce que راح نديرو une coupe تاع جامبو تاع الدجاج. هنا la soupe تاعنا درناها بلا دجاج. كاين بزاف متابعين يقولوا لي ديري لي وصفات، ديري لنا عفوا وصفات اقتصادية جد اقتصادية كيما الدجاج وغالي، ديري لنا les gratins. Donc رانا مع الوصفات الاقتصادية. هنا بعد ما تقلات لي الخضرة تاعي مرقتها وغلقت la cocotte تاعي. وهنايا هاي ليك الخضرة تاعي ولا la soupe تاعي بعد ما طابت، حكمتها ب bras mixeur، رحيتها كامل وزدت لها نص باطه تاع crème fraîche هكذا. هاي لك القوام تاع la soupe تاعي هكذا، ودوكا تشوفوها في صحن التقديم. هاي لك la soupe تاعي راهي واجدة وسهلة وتمتم توجد، وفرحي دارك وليداتك. هذه هي. الا عجبتك الوصفة تاعي ديري لي j'aime وديري لي abonner، ونقول لكم سلام.